إن شاء الله النهاردة سنة ثالثة مع المحور الثاني العالم من حولي وكيف نهتم به والمعلومات التي نستفيد بها والكوكب الذي نعيش عليه. أخذنا في العام الماضي الكواكب. عايزة اسم الكوكب الذي نعيش عليه يا جنى. على كوكب الأرض 3 مجموعات. وترتيبه الايه؟ الثالث المجموعة الشمسية. من المجموعة الشمسية. شاور عليه. أحسنت. هقول حبيبة، لماذا نعيش على كوكب الأرض؟ لوجود الماء، الطعام، الشمس والقمر. قولي لي يا قمر، ما المصادر الطبيعية الموجودة على كوكب الأرض ويحتاجها الإنسان؟ الشمس، الهواء، الخشب، الحديد، البترول، الغابات، الأشجار. مع القراءة والمناقشة والحوار والفكرة والمعلومة هنقرأ قصة الاستماع. عمر هيقرأها وهنتحور جزئية جزئية فيها. اتفضل يا عمر. قصة الاستماع فكرته ومعلومة. قال ماجد لصديقه هاني: كيف سنتصرف؟ فأمامنا 5 أيام فقط لنجد بلدا يحتل الصدارة في إنتاج مورد طبيعي مهم لتقديمه في الإذاعات المدرسية. رد هاني: تذكر يا ماجد أنه يجب أن يكون مصدر المعلومات موثوقا به. فقال له ماجد: وكذلك يجب أن نعرضه بشكل شائك ومبتكر، فماذا سنفعل؟ قول لي يا أمير، عما كان يبحث ماجد وهاني. أمير محمد. يبحث عن المورد الطبيعي، عن بلد يحتلون الصدارة في إنتاج مورد طبيعي. ما معنى الصدارة؟ تحتل الصدارة في المركز الأول. أحسنت. قولي لي يا ريماس، لماذا يبحث الصديقان عن بلد تحتل الصدارة في إنتاج مورد طبيعي؟ لأنهم سيعرضون في الإذاعة المدرسية حوار عن بلد يحتل الصدارة في الموارد الطبيعية. محمد مدحت، كيف سيعرض هاني وصديقه ماجد موضوع الإذاعة المدرسية؟ بشكل شائك ومبتكر. أكمل يا عمر. اقترح هذه اللجوء إلى شبكة المعلومات الدولية الإنترنت، وبالفعل بدأنا في البحث، وكان هناك العديد من المعلومات المتاحة، ولكننا تحيرنا في أسلوب تقديم مبتكر. ظللت أفكر وأنا في طريق العودة إلى البيت، وعندما وصلت وجدت في ضيافة أبي صديقا له لم يره منذ زمن بعيد، لأنه يسافر كثيرا. فناداني أبي لأتناول كوبا من الكاكاو معهما، وحينما تذوقته تعجبت من طعمه المختلف. فقال أبي: هذا الكاكاو هدية من عمك سالم، أحضره لنا من ساحل العاجل. أحسنت. قول لي يا محمد، ماذا يجب أن يكون في مصدر المعلومات؟ مصدر موثوقا منه. محمد، ماذا اقترح هاني للحصول على المعلومات؟ بحث في شبكة الإنترنت. من كان في ضيافة والد ماجد؟ صديق العم سالم. قولي لي يا أمل، لماذا تعجب ماجد من مذاق الكاكاو ومن الذي أحضره؟ لأنه مذاق الكاكاو مختلف وطعمه مختلف. لأن مذاق الكاكاو مختلف وطعمه مختلف. ومن الذي أحضره؟ العم سالم. قولي لي يا شهد، من أين أحضر العم سالم الكاكاو؟ من ساحل العاج. من ساحل العاج. أكمل. أحضره لنا من ساحل العاج، وهي أكثر الدول إنتاجا له. ظل عمي سالم يحدثنا عن أنواع الكاكاو الموجودة هناك واستخداماته المختلفة. أوحت لي كلماته بفكرة، واتصلت بهاني وعرضت عليه أن نبحث في شبكة الإنترنت.
خلاص. قولي لي يا شهد، قلت لي يا شهد خلاص من سهل العد. قولي لي يا سلمى، فيما استأذن ماجد العم سالم. أي يسجل حديث عن أهمية إنتاج الكاكاو من ساحل العاج. ماذا أوحت كلمات العم سالم لماجد؟ بفكرة رائعة بعمل إذاعة مدرسية. ما الدول المنتجة التي تحتل الصدارة في إنتاج الفحم يا نور؟ الصين. الصين. والتوابل؟ الهند. والبن؟ البرازيل. والكاكاو؟ ساحل العاج. ساحل العاج. أكمل قراءة. حان دورنا في الإذاعة المدرسية، عرضنا ما قمنا بتسجيله مع عمي سالم، فساد الصمت بين زملائنا التلاميذ وهم يستمعون للحديث باهتمام. وفي أثناء الفسحة جاء بعضهم ليسألون عن المزيد من المعلومات التي عرفناها عن ساحل العاج. كم نود أن تقرر المدرسة هذه الأنشطة المبتكرة التي تضيف إلى معلوماتنا الكثير وتجعلنا نتعاون مع بعضنا. جزاك الله كل خير يا عمر. هدير، لماذا ساد الصمت في الإذاعة المدرسية؟ كانت مذاعة وعرضوا فيها تسجيل العم سالم. من مرة. كانت ممتعة وعرضوا فيها تسجيل العم سالم. قولي لي يا شهد، ماذا حدث في وقت الحصة؟ جاء التلاميذ يسألوا عن المزيد من المعلومات التي عرفوها عن ساحل العاج. قولي يا عمر، ما فائدة الإذاعة المدرسية؟ تعرفنا الأنشطة المبتكرة التي تضيف إلى معلوماتها الكثير وتجعلنا نتعاون مع بعضنا. قولي لي يا حنين، ما معنى المورد الطبيعي؟ هي مواد طبيعية فيها الأرض ويستخدمها الإنسان، أو هي ما توجده كل الطبيعة لبقاء الإنسان، وهي أو استخدامها في بناء حضارته. برافو عليك. قولي لي يا سلمى، ما الفكرة التي عمل إذاعة مدرسية عن مواد الطبيعي، عن موارد والمعلومة؟ البحث في الإنترنت ومعرفة المواد الطبيعي والدول المنتجة لها. أحسنت حبيبتي. محمد نويشي، هقول لك على كلمات وتقول لي أصلها. الكرسي. مصنوع من الخشب. الخبز. أصله قمح. الجبن. أصله لبن. الثلج. أصله ماء. الفستان. أصله قطن. الزجاج. الزجاج مصنوع من الرمل. أصله رمل. السيارة. مصنوعة من الحديد. الشوكولاتة. أصلها التتار. وبكده نكون انتهينا من درس اليوم، وخدنا الفكرة وخدنا المعلومة وقرأنا وتحورنا في القصة. شكرا لكم يا سنة تالتة، برافو عليكم.